تعطلت بزاف باش ندير هذا الفيديو، ولكن كان عندي بزاف ديال الحوايج اخرين خدام عليهم، داكشي علاش يلاه لقيت وقت باش ريكوردي هاد la partie ديال l'ordre في l'ensemble R. Donc اخر حاجة شفنا هي l'ordre في l'ensemble Q. عاوتاني داكشي اللي كاين في Q، في Z، في N، راه هو اللي كاين في R. Donc محتاج على انني نبقى نذكرك بهذوك القواعد كاملين حيت كيبقاو كاملين صالحين. Donc شتي المجموعة R بعدا كنا déjà شفناها، اللي فيها بزاف ديال سميتو الارقام اللي كيتكتبوا على هذا الشكل. يعني هذا مثلا appartient Q كتكتبوا على هذا الشكل: ناقص racine de deux، zéro، واحد، racine trois. Donc هادو جميع الاعداد تقريبا اللي appartient ل R. Donc شنو اللي زيد على Q؟ هو les nombres rationnels irrationnels. Donc les nombres rationnels هما 3 على 2 كدا. Donc les racines هما des nombres les irrationnels، هما اللي زدناهم في هاد la droite R. Donc كيف العادة عاوتاني عندنا la droite R غنمثلوها بحال هكا. Donc الا مشينا ولا غير هنا في الوسط عندنا zéro، هنا عندنا واحد، هنا عندنا ناقص واحد، هنا نقولو مثلا 1/2، وهنا ما بين واحد وجوج تقريبا في هاد البلاصة عندنا واحد ال racine de deux. Donc voilà، هادي l'ensemble R. Donc الا مشينا في هاد الاتجاه كنمشيو من الصغير للكبير، ولا مشينا في هاد الاتجاه كنمشيو من الكبير للصغير. Donc ديما كنقول لك الا بغيتي تقارن لي جوج الارقام هكا كيفاش كنقارنو. Donc نفس الحاجة اللي درنا في ال Q، عاوتاني هنا نقدروا نقسموا هادو اللي كيمشيو في هاد الاتجاه R plus. Donc عقل معايا، R plus هما الاعداد الحقيقية الموجبه، les nombres réels positifs، والعكس صحيح في هاد الجهة عندنا ال R moins، les nombres réels négatifs. Les nombres réels positifs هما اللي كبر من zéro، les nombres réels négatifs هما اللي صغار من zéro. Donc متفقين على هادشي déjà شفناه مزيان. دابا غادي نمشيو l'ordre. Donc كيف قلت لك داكشي كامل اللي شفنا في Q وفي Z وفي N صحيح، نزيدو عليهم غير شي حوايج، ولكن قبل خصنا نقسمو عاوتاني. راك عرفتي دابا شنو كنديرو. اول حاجة هي les puissances au carré. Puissance au carré، ونبداو بالقاعدة الاولى. Donc القاعدة الاولى كتقول لك اسيدي الا كان عندك a و b اعداد حقيقية موجبه وكان عندك a صغر من b، فراه سيدي تقدر ترفعهم بجوج au carré ما يطرا والو. a au carré صغر من b au carré. مثلا ناخدو مثلا 5 صغر من 7، 5 au carré تكون صغر من 7 au carré. علاش؟ حيت 5 au carré هي 25، و7 au carré شحال غادي تولي؟ تولي هي 49. Donc صحيحة. فاش كتكون عندنا مثلا 1/2 صغر من 1 هكا، donc في الاخر ملي غنرفع au carré تولي عندنا 1/2 au carré صغر من 1 au carré، اللي هي 1/4 صغر من 1. Donc هي صحيحة. نجربو شي test اخر عاوتاني، 1/3 صغر من 1/2، في الاخر تولي عندنا 1/3 au carré صغر من 1/2 au carré، اللي هي 1/9 صغر من 1/4، حتى هي كتبقى صحيحة. Donc اي عدد، جوج اعداد اختاريناهم واحد صغر من الاخر، راه الا رفعنا في ال au carré راه ما كيطرا حتى شي حاجة. مزيان، اجي نمشيو دابا للاعداد اللي négatifs. Donc عندك a b، ولكن هاد المرة ماشي R plus، كانت عندنا R moins. الا كانت عندك a صغر من b ورفعتيهم au carré، خاصك ضروري تقلب الاعداد. باش نتاكدوا ناخذ مثلا ناقص 3 صغر من ناقص 2، الا درنا au carré تولي عندنا 3 au carré صغر من 2 au carré، حيت قلنا في الناقص فاش كنرفعو au carré كتمشي. Donc تولي 9 صغر من 4. Donc هادي خاطئه. Donc اش خصنا نديرو؟ خصنا نقلبو، يعني نجيبو 2 لهاد الجهة صغر من 3 هاد الجهة، تولي عندنا 9 كبر من 4. Donc صحيح. Donc ديما فاش يكون هاد جوج الاعداد négatifs ما تنساش انك تقلب. كيف قلت لك قاعدة générale، فين ما يكونوا عندك الاعداد السالبه، les nombres négatifs، في ال Z، في N، في اي بلاصة، ديما حذاري ثم حذاري، فكر 7000 مرة قبل ما دير هذيك الخطوة. دابا ندوز واحد القاعدة اخرى كتقول لك الا عندك n appartient ل N وعندك a و b. appartient à R plus، بحيث a صغر من b، راه تقدر ترفعهم à la puissance n، ما كاين حتى شي مشكل. a à la puissance n، b à la puissance n، بحال ما كاين والو. ناخدو exemple: الا كانت عندك هنا واحد وهنا جوج ورفعتي هذا à la puissance 3 وجوج à la puissance 3، راه هي واحد صغر من 8، صحيحة. جرب جميع الأعداد، راه ديما غادي تصدق. n هنا اختاريت مثلا 3، ما يقدر يكون 4، 5، 6، اللي بغيتي. donc بالنسبة ل racine carrée، je pense بلي كاينة قاعدة وحدة اللي كتكون في اتجاهين بجوج. الا كانت عندك a b appartient R plus، ضروري خصهم يكونوا في R plus، وعندك a صغر من b، فممكن انك تدخل عليهم ال racine عادي جدا صغر من racine b. وكيف قلت، حتى في الاتجاه الاخر، الا كانت عندك a b appartient R plus وعندك racine de a صغر من racine de b، راه عندك a صغر من b. يعني عندك exemple، بعض المرات غيقول لك واحد خونا قارن ليا racine 7 مع racine 6. donc كيفاش غادي دير نتا في هاد المقارنة هادي؟ غتقول بما انه عندنا 6 صغر من 7، اذا racine 6 غتكون صغر من racine 7، وانت حليتي المشكل وعرفتي شكون اللي كبر من سميتو من الاخر. donc هذا غير exemple حطيتو. يعني ممكن انك بلا ما تقارن الجذور، تقارن بعد الاعداد هما الاولين، عاد باش ديك الساعة دير ليهم الجذر. voilà، هادشي اللي كاين في المجموعة سميتو في المجموعة R. mais كيف قلت، راه ماشي هادشي اللي كاين، راه كاين حتى داكشي اللي قبل، يعني حتى القواعد ديال Q، القواعد ديال Z والقواعد ديال N راه كيبقاو خدامين هنا. وانا حاولت ما يمكن نوريك l'évolution ديال بشوية بشوية كتزاد علينا شي حاجه، شوية بشوية كتزاد علينا شي حاجه. ما بغيتش عاوتاني نكثر، يعني الحاجة اللي درتها في N نعاود نديرها عاوتاني في Z، نعاود نديرها في Q، نعاود نديرها في R. يعني من الاول دوك الاخرين كاملين غادي تجمعهم وغادي تخدم بهم. شوف، l'ordre شي حاجة اللي مهمة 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 جدا. انا تنعاود ناكد على هذه القضيه، في ال programme ديال الباك غادي تحتاج l'ordre بزاف في les fonctions. vraiment والله الا غادي تحتاجو بزاف في les fonctions. الا ما كنتيش كتعرف كيفاش تقارن ما بين جوج اعداد، ما عرفتش كيفاش دير واحد الاشاره، وهادشي ان شاء الله غنشوفو من قدام، راه غادي يكون عندك مشكل كبير. داكشي اللي شفنا في الحساب مهم جدا، يعني les opérations في سميتو في R ولا في les ensembles الاخرين كاملين جد جد مهم، حيت غتحتاجو فاش تكون كتحسب. داكشي اللي شفنا في les équations حتى هو مهم، غادي تحتاجوه. ولكن حتى هادشي دابا اللي شفنا، راه ملي غادي تشوف الدروس اللي جايين راه غادي باش تعرف الاهمية ديالو. donc الا ما كنتيش شاد la base من الاول وبحال هكا، فراه غادي يكون عندك واحد المشكل اللي كبير بزاف. Voilà، هادشي اللي كاين. donc غادي نتلاقاو في واحد الفيديو اخر اللي غادي يكون فيه غير كيف قلت داكشي كامل اللي ما درتوش في هاد les ensembles كاملين، نحاول ندير ليه شي ملخص ونعطي فيه بعض التطبيقات اللي تبين لك الاهمية ديال هادشي اللي شفنا. هادشي اللي كاين. تهلا ليا فراسك، نشوفو فيديو جديد.